تتذكروا الإخوان قبل سنتين كان يطلب عليهم بحوث كثير، الإخوان التربية تطلب بحوث على الطلبة والطالبات في مرحلة معينة من التعليم. البنت تغلق غرفتها، تدخل غرفتها، تخلق مباشرة، أمها تخدمها. إيش تخدمها؟ حبتين سندويتش وإلى آخر من الأمور، وهي غالقة في عمرها. البنت كانت مفترض أن تتزوج أحد من أقاربها، تغيرت مجرد أن قالوا تتزوجي فلان، قالت لا أنا آسفة، أنا مأخرة عن موضوع الزواج. زي خلاص إحنا تكلمنا، لا أنا خلاص مأخرة. باختصار هذه البنت راحت من خلال المواقع، تعرفت على إنسان لبناني الجنسية، تتواصل معه من خلال شتات، لبناني، لمدة سنة كاملة. توقع واحد سنة كاملة تتواصل مع إنسان أجنبي وفي بيتي قافلة غرفتها وتعمل معاه اتصالات وإلى آخر من الأمور وأنا راضي. هذه إهانة في حقي أنا كأب، مفترض أن أعدم نفسي مباشرة أنا، بما معنى نسحت لبنتي هذا التصرف. تتواصل مع هذا الرجال سنة كاملة، إلى درجة جاءت لأهلها قالت له أنا أريد أتزوجه بالحرف الواحد، ترفع بأهلها تقول أنا أريد أتزوج فلان. من هو فلان؟ إلى آخر شيء التقت، ثم التقيت مع البنت، جلسنا مع البنت، أنا خبرينا من هذا خطيبش؟ قالت خطيبي جورج ركان ولا جوراكان ولا ما يسمى اسمه. أنا لا جميل هذا جورج جميل يعني بصراحة، أبغى أشوف صورته. طلعت لي صورته من تلفونها، ما شاء الله ولد وسيم، شعر أشقر، جميل ما شاء الله. قلت له حلو جميل، خلاص أنا بساعدش الزواج، أنا بزوجش إياه. قالت أمي وأبوي ما موافقين. قلت أنت خليهم مش بابوش، أنا بزوجش، هذا حد يفوت، هذا فرصة. قالت لي تضحك؟ قلت لها ما أضحك، أنا قد، هذا ما فيها ضحك، أنا قد كل القد. عندي شرابة الزوجية؟ قالت أيوة. قلت خلاص بس أبغى منك حاجة واحدة. قالت فضل. قلت لها هذا مو ديانته. قالت ما أعرفه. أنا وين ساكن؟ قالت في لبنان. قلت لها فين في لبنان؟ قالت ما أعرفه. مو يشتغل؟ قالت ما أعرفه. من أسرته؟ قالت ما أعرف. من الأسئلة اللي تطرح في الاختبارات النفسية هذه كلها ما عندها إجابة لها. قلت له زين روح البيت وسألي هذا صاحبنا بانتباهات الزوجية، سألي عن هذه الأسئلة وشوف الإجابات اللي أرقي معه. مجرد سألته عن الديانة ماله وقف، تنتظر عادي، يواصل معها يوم يومين، ما رد عليها. رد عليها بعد مشغول وإلى آخر. اتصلت بي قالت لنا بعد رحت قابلناها في المركز، قالت ما رد علي. قلنا لا أنا بخبرك هذا مو ديانته، هذا مسيحي، وهذا ربما يكون ما لبناني، ربما يكون من جنسيات أخرى موجود في لبنان، ما شرط أنه لبناني، وما شرط أنه مثل ما عرفت أنه تاجر وإلى آخر بالأمور. وإذا عندش رغبة تتزوجي أنا معني معاش. قالت لي كيف مسيحي وأنا مسلمة؟ قلت عادي، كيف تفرق يعني؟ هذا عادي، أمور سهلة عادي، ما تفكري في الدين، ما تفكري في شيء يعني، هذه الأمور عقية ولا ظهرش. فكري إن فعلا تتزوجي جورك، أهم شيء جورك بالنسبة ليك يعني. البنت وصلت لمرحلة سبحان الله غسيل لدرجة يا إخواني حقيقة يعني، وعذرا للأخوات الموجودات، إنه البنت ترسل صور عارية من جسمها لهذا الرجال، صور ملابس داخلية ترسلها لهذا الرجال. يعني أنت كأب لما تخلب بنتك أو بنتك تخلب بيتها في غرفتها كم ساعة من الزمن، كم من الوساوس، كم من الأمور اللي تحصل معنا. فهذه الأمور اللي إحنا دائما نتمنى أن نتعاون معها في هذا. المهم إن الحمد لله البنت سبب طمنكم إنها خرجت، قدرنا نساعد معها والحمد لله زوجت والحين أنجبت.